السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اليوم الإخوان غادي نكملوا على السلسلة ديال الدروس على الأسات كومونيكاسيون. شفنا كيفاش نديرو اون كومونيكاسيون انتر دو اسات 300. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نديرو اون كومونيكاسيون ايثرنت بين اسات 1200 والاسات 300. دونك غادي نحتاجو دو لوجيسيال تيا بورتال و ستيب 7 نخدمو بهم بجوج ان شاء الله. الاشكال اللي كاين في تيا بورتال هو انه في لي سيري اسات 300 ما كاينينش بزاف ديال لي سي بي يو، يعني في كل سيري فيها يعني كل فيها دي سيري قلال على الاس 300. داكشي علاش غادي نخدمو بستيب 7. نبداو على بركه الله. كرييت ان نوفو بروجي في تيا بورتال. دونك غادي نمشي نكونفيغوري ان اباري، اجوتي ان اباري. دونك غادي نمشي تيا بورتال غنخدم به غير باش نكونفيغوري الاس 1200، و ستيب 7 غادي نخدم به ان شاء الله باش نكونفيغوري الاس 300 ديالنا. دونك غنختار اون سي بي يو. دونك سي بي يو كمثال نختار هادي وندير اجوتي. دونك على سي بي يو اس 1200 ديالنا. دابا خاصنا نكونفيغوريو لو بور ايثرنت باش نديرو به اون كومونيكاسيون. دونك غادي نمشيو للانترفاس بروفينيت، غنديرو دو كليك، غنمشيو ديريكتومون لي بروبريتي ديالها، سوا غنمشيو للانترفاس ايثرنت سوا غادي نبركو عليها غنديرو بروبريتي باش يطلعوا لنا لي بروبريتي ديالها. دونك هادو هما لي بروبريتي ديالنا. انترفاس كونيكتيها كيما كنشوفوا سو ريزو نون كونيكتي، دونك غنديرو اجوتي نوفو ريزو. بروفينيت اندستريال ايثرنت جوج، وهنايا لادريس اي بي ديالنا. دونك غنخليو كمثال هاد لادريس اي بي غنخليوها بار ديفو، وغادي نمشيو دابا لكوتي بروغرام لوبي 1. نفتحو لوبي 1 ديالنا باش غنديرو لو بلوك اللي كيتكلف بالساند ديال الداتا ولا ديال لي دوني فيا لو بروفينيت. دونك غادي نمشيو ديريكتومون لهنايا الاسات كومونيكاسيون الغدويه هادي. دونك هنايا ما غنمشيوش للكومونيكاسيون اسات حيت ما غنخدموش في تيا بورتال كلشي باش نقولوا زعما راه غادي نمشيو نديرو جيت والبوت، حيت هنايا ليغ دي دوني دون سي بي يو ديستونس، يعني غير اون سي بي يو بيناتهم اون كومونيكاسيون، ماشي بحالنا حنا دابا عندنا كل سي بي يو بروغرامي افيك ان لوجيسيال. دونك غادي نمشيو ديريكتومون لهنايا كومونيكيشن اوبن يوزر، وغنمشيو لهنايا تي اس ساند ساند. دونك هاد تي ساند كما كنشوفوا انفويي دي دوني فيا الانترنت تي سي بي تي سي بي. دونك ما محددينش مع من، غير انفويي لي دوني فيا ايثرنت تي سي بي. دونك هذا هو الفرق بين هاد لي كومونيكيشن اوبن يوزر، يعني اوبن يوزر راه سميه باينه، وبين كومونيكيشن اس 7. دونك انا غنمشيو ديريكتومون لهاد التسند نجلسيوها عندنا. دونك غادي نعطيو ان بلوك دو دوني، ندير اوكي. دونك الداتا بلوك ديالنا، وغنمشيو غنديرو كليك دروا بروبريتي. دونك هاد لو بلوك هذا غيتكلف لينا بلا كومونيكاسيون بين اس 1200 وبين اش لو بارتنير ديالها في لو ريزو. دونك لو بارتنير هنا غنديرو بارتنير نون سبيسيفيي. دونك نون سبيسيفيي هنايا في الدوني دو ليزون غنديرو ان داتا بلوك. دونك غنديرو نوفو باش يعطينا ابي ساند دي بي، وغنخليو هادشي كامل بار ديفو. يوسفي اننا ندخلو لادريس اي بي ديال لو بارتنير ديالنا. دونك هاد لادريس اي بي دابا اللي غندخلو خاصنا ضروري نعقلو عليها. دونك غادي ندير نيت 192.168.0.2 كمثال. دونك هل البارتنير ديال اس 1200 ديالي نون سبيسيفيي، يعني ما حددتش لو تيب ديالو، و لادريس اي بي ديالو هي هادي. دونك هنايا غادي ندير كمثال هنايا ديريكتومون ل1 ترو باش تبقى لينا ترو. هادو دي بارامتر اللي باينين، دونك غنديرو ترو. هنايا الكونيكت درناها في الدي بي ديالها. هنا الداتا اللي بغينا نصيفطو كمثال غنصيفطو لو بيت ام 0.0 كمثال. وهنايا الكومبليت ريزيت، وهادشي كامل ما تيهمنيش دابا. بغيت نبين لكم غير لا بروسيدور، وهادشي كامل راه كيبقى هادشي ديال الدياغنوستيك، وهادشي غير دي يعني كومبليمونتير ماشي برينسيبال. دونك دابا غادي نمشيو نكونفيغوريو في ستيب 7. دونك هادو ستيب 7 ديالنا غنكونفيغوريو اون نوفيل ستاسيون اس 300. ندخلو للهاردوير كونفيغوراسيون ديالنا.
دونك غادي نهز كما العاده الراك وغنمشي للسي بي يو ديالي. باش نقتصروا شويه الوقت غادي نمشيو ناخذوا اون سي بي يو فيها ان بي ان يعني بروفينيت فيها باغ ديفو. دونك غنمشيو ديريكت لهاد لا سيري. دونك هنايا في لادريس اي بي كما قلنا في البارتنير ديالنا غادي نمشيو نعاودو نرجعو لي بروبريتي ديال هذا. لادريس اي بي ديالو هي 02. دونك حيت حنايا غنخدمو في ستيب 7 غادي هو اللي غنكونفيغوريو فيه هاد لو بارتنير نون سبيسيفيي. دونك خاصنا نديرو نفس لادريس اي بي باش يتم ملي تصيفط لينا ال 7200 تصيفط لينا يعني الداتا يعني لي دوني تصيفطهم لينا في هاد لادريس اي بي هادي. دونك غنمشي ديريكتومون هنايا غنكونفيغوري في بلاصه 01 غندير 02 وغندير نيو. دونك وحاجه اخرى دونك هنايا في النيم يعني في لو نون ديالنا ما خصناش نخليو هاد اثرنت 1. دونك خاصني نسميها نفس يعني نفس السميه يعني نفس لو نون ديال البروفينيت ديالنا. هنايا في تيا بورتال مسميينو تسمحوا لي هنايا في تيا بورتال مسميينو بروفينيت اندستريال اثرنت 2. دونك هاد نفس ليكريتور خاصني نكتبها في هاد لو ريزو هذا. بحال هاد الشكل هذا كما كتشوفوا وندير اوكي باش نكونفيغوري لا سي بي يو ديالي. دونك ها هو لو بروفينيت ديالنا. غندير سيف اند كومبايل وغنمشي ديريكتومون دابا لا بارتي بروغراماسيون في الاس 300 باش ندير لو بلوك ريسبونسابل دو باش يريسيفي ليا الداتا يعني لي دوني من الاس 7200. دونك غنمشيو ديريكتومون لو بي 1 غنمشيو لليبريري ستاندار ليبريري غنمشيو للكومونيكاسيون بلوك نمشيو ديريكتومون لو بلوك اللي كيتكلف لينا يعني بالريسيف ديال لي دوني فيا الانترنت هي هاد الكات هادي. دونك غندير ليه غليسي هنايا. دونك كنعطيه ان دي بي داتا بلوك 1 وي. دونك هنايا غادي لو بيت اللي غيأكتيفي ليا كمثال يعني هذا الايد ديالي. منين غنجيب الايد دي غنمشي للنت برو وغنمشي ديريكتومون لا سي بي يو غنسيليكسيوني لا سي بي يو غندير دو كليك هنايا باش نكريي ان نوفو ايد دي. دونك هنايا ستاسيون نون سبيسيفيي تيب اس 7 كونيكشن. دونك ما نختار حتى حاجه من هادشي غنختار اس 7 كونيكشن. دونك غندير اوكي وهنايا البارتنير. دونك هاد لا ستاسيون هادي اللي عندي عندها ان بارتنير. دونك هاد البارتنير نون سبيسيفيي ولكن لا كونيكسيون ديالو اندستريال اثرنت ولكن لادريس اي بي ديالو هي لادريس اي بي ديال الاس 7200 ديالنا. دونك غنديرو 01. دونك حيت خاصني نعطي هاد لا سي بي يو هادي خاص تكون عندها بارتنير هي الاس 7200 والاس 7200 خاص يكون عندها بارتنير نون سبيسيفيي عنده لادريس اي بي ديال الاس 300. دونك الاي دي ديالنا هو 1. دونك غندير اوكي ما عندي حتى مشكل. دونك غندير سيف اند كومبايل تشينج اونلي. دونك نو ايرورز و غادي نمشي ديريكتومون دابا للباز دوني ديالي غندير سيز ديز 1 وهنايا غندير الام 0.1. ما كيهمنيش دابا لا كونفيغوراسيون ديال هاد لو بلوك هذا قد ما كيهمني انني يعني لا كونفيغوراسيون راه درناها هذا في الدروس اللي فاتوا. دابا كيهمني كيفاش غندير كيفاش غنيطابلي انا هاد الكونيكسيون هادي. هاد الار دي غندير كمثال هي كيو 0.0. دونك هادوك هاد ثلاثه ديال لي بارامتر هنا هادو ديال الدياغنوستيك راه شناهم هذا في البلوك ديال الانترنت في البلوك ديال الاندستريال انترنت. دونك اشنو قلت انا في هذا البروغرام. دونك غنسوفغاردي بعدا. دونك انا درت هنايا اون ليزون بين اس 7200 كما كنشوفوا هنايا الاندستريال انترنت ما كاملش ولكن عنده ان بارتنير نون سبيسيفيي. دونك هذا لو بارتنير نون سبيسيفيي هو هذا اللي كونفيغورينا حنا في ستيب 7 حيت ما عندناش اون ستاسيون اس 300. ديك لا سيري ديال اس 300 اللي عندنا ما كايناش في تيا بورتال.
دونك ما كايناش في تيا بورتال كيفاش غندير ليه. دونك خاصني ضروري ندير هاد الطريقه هادي. كونفيغورينا اس 7 كونيكشن، يعني راه هاد الكونيكسيون غتكون غير بلي بارتنير اس 7، يعني ما كايناش شي حاجه اللي غنحتاج عليها شي نوع اخر ديال الريزو. دونك هنايا غادي تصيفط لينا الاس 7200، غادي تصيفط لينا لي دوني فيا هاد لو بلوك اللي كونفيغورينا هذا في الاو بي 1، وعطيناها الداتا، عطينا كمثال الام 0.0، يعني غيصيفط لي الام 0.0 الحاله ديال الام 0.0، غادي يصيفطها ليا الاس 300 غيحطها ليا في الكيو 0.0. يعني الا كانت الام 0.0 في الاس 7200 1 غادي تكون ليا هاد لا سورتي هادي في هاد الاوتومات اس 300 1 حتى هي. دونك هادشي كامل حيت ما عنديش هاد لا سي بي يو، هاد النوع ديال لي سي بي يو هذا ما عنديش انا في لا سيري ديال السي بي يو، ما عنديش في تيا بورتال. كون كان في تيا بورتال غتكون هضره اخرى. دونك غادي تكونفيغورا غير في تيا بورتال، ما نحتاجوش حنا نديرو هاد التساند، غنمشيو ديريكتومون لهنايا الكوميونيكيشن اس 7، غنديرو جيت والبوت ديريكتومون باش نقراو لي دوني. هادشي اللي كاين في هاد الكور. الى ذلكم والحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.